أهلا وسهلا متتبعين قناة سلام فوزية، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكذلك بغيت نرحب بالناس جداد اللي تلحقوا بي في القناة، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، وان شاء الله يكون محتوى اللي كنشارك معكم في المتناول وينال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لوصفتنا ديال اليوم ان شاء الله غتكون عباره على حرشه في المقلاة بدون فرن، وغتكون بالجزر. كتجي لذيذه بزاف، كتجي خفيفه وهشيشه ورطبه وكتذوب في الفم. مكونات اللي جد اقتصاديه وطريقه اللي جد سهله كذلك. فتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا معايا الطريقه والمكونات. فرجه ممتعه. بسم الله. بالنسبه للمكونات غادي نحتاج نصف كأس من الزيت، 4 كأس من الدقيق، نصف كأس من السكر، ياغورت او زبادي بالنكهه ديال الفاني، حبه وحده تكون كبيره من الجزر اللي كتكون مقشره، كأس وربع من السميده رقيقه اللي كتكون خاصه بالحرشه. بالنسبه للعبار دائما كأس ديال العنبه، كيس من السكر الفانيلا وكيس من خميره الحلويات، حبه وحده من البيض تكون حجم كبير وتكون بحراره المطبخ. كنجيب هنايا خلاط كهربائي كنوضع فيه الزيت والسكر، وكنزيد ايضا حبه وحده من البيض تكون بحجم كبير. غادي نضيف الزبادي او الياغورت بالنكهه ديال الفاني، وغادي نضيف ايضا حبه وحده تكون كبيره من الجزر اللي كتكون مقشره ومقطعينها كقطع صغار عفوا، باش كتسهل اننا كطحن لينا بسرعه. وكنزيد ايضا كيس من السكر الفانيلا، وغنضيف فوق قبيصه ديال الملح انا نسيت ما ضفتهاش. وغادي نطحن هاد المكونات ديالي مزيان حتى كيطحن ليا داك الجزر مزيان. من بعد ما طحنت الخليط ديالي دابا غادي نخويه في واحد الاناء، وتاكدوا ان الخليط ديالكم كيكون مطحون مزيان باش ما يبقاوش ليكم هذوك القطع ديال الجزر. من بعد ضفت كاس عمر من السميده وربع كاس من الدقيق. غادي نزيد ايضا كيس من خميره الحلويات اللي الوزن ديالو 7 غرام، وكنخلط الخليط ديالي مزيان. كما كتشوفوا معايا داك الجزر كيعطينا واحد اللوي اللي كيجي عفوا زوين بزاف. كتجينا هاد الحرشه هذه كتجينا رائعه، وفي المذاق ديال الجزر كيعطي واحد المذاق اللي كيجي لذيذ بزاف. هنايا غادي نضيف 4 كأس اخر من السميده الرقيقه، يعني في المجموع كنحتاجو كأس وربع من السميده رقيقه، وكنخلطو مزيان. وكيبقى على حسب الخليط، ممكن تزيدوا ممكن تنقصوا على حسب النوعيه ديال السميده اللي مستعملين. كما كتشوفوا معايا القوام ديال الخليط خاصو يكون بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. وهنايا كنكونوا حضرنا المقلاة اللي غادي نطيبوا فيها هاد الحريشه هذه. بالنسبه للمقلاة تكون نوعيه جيده ما كتلصقش، دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميده. ودابا غادي نخوي فيها الخليط ديالي. كما قلت لكم هاد الحريشه هذه غادي نطيبوها فوق البوطه، يعني ما غاديش نحتاجوا الفران نهائيا، وكتجي لذيذه بزاف، كتجي طايبه ومحمره بحال مطيبينها في الفران. من بعد كناخذ المقلاة وكنوضعها فوق من المقلاة ثقيله باش هكا كتوزع لنا الحراره. من بعد كنوضع المقلاة ديالي فوق النار، كنغطيو المقلاة بواحد غلاقه او طبسيل. بالنسبه للنار كما كتشوفوا معايا كتكون النار اللي هي هادئه جدا، ضروري من ان النار تكون هادئه. الا درتوا النار اللي هي مجهده فالحريشه ديالكم غادي تحرق وما غاديش تجيكم طيبه من الداخل. من بعد ما طليت على الحريشه ديالي ولقيتها يعني الوجه ديالها صافي نشف، يعني كنقيسو بالصبع ديالنا وكنلقاو ان الوجه ديال الحريشه ديالنا صافي ناشف. من بعد كناخذوا سباتيل وكنحاولوا ندوزو هكا من الجوانب. ومن بعد كناخذوا هذا الاطار هذا ديال داك المول اللي كيتحل من الجوانب، ممكن تستعملوا هذا باش تقلبوا الحريشه ديالكم. بالنسبه ليا استعملت انا هاد الصوينيه هذه الصغيره، هي فاش غادي نقلب هاد الحريشه ديالي. من بعد راها كتقلب بكل سهوله كما كتشوفوا معايا، يعني ما كتلتصقش في المقلاة نهائيا. غير كما قلت لكم مقلاة ضروري من انها تكون من نوعيه جيده ما كتلصقش. هنا غادي نعاود نرجع الحريشه ديالي المقلاة باش تحمر ليا من الوجه الثاني على نفس النار اللي كتكون هادئه. هاد المره ما غاديش نغطيوها، غادي نخليوها دغيا كتحمر لنا من الجهه الثانيه، يعني ما كتاخذش منا وقت طويل. من بعد ما تحمرت ليا الحريشه ديالي من جميع الجهات، هنايا قلبتها في هاد المقلاة هذه
وغادي ندوز دابا باش نزينها معاكم. بالنسبه للتزيين فكيبقى اختياري، ممكن تزينوه باللي متوفر عندكم. بالنسبه ليا غادي ندهنها بالكونفيتير ديال المشماش. كنحاول انني ندهنها مزيان من الجوانب ومن الفوق. كما كتشوفوا معايا راه كتجي محمره وطيبه من الجوانب بحال مطيبينها في الفران، ولكن هي راه طيبه غير فوق البوطه. كندهن الحريشه ديالي مزيان بالكونفيتور ديال المشماش. ممكن ايضا ندهنوها بالعسل. فبالنسبه للتزيين كما كنقول لكم دائما كيبقى اختياري وعلى حسب المتوفر عندكم في الدار. من بعد غادي نزينها بكاوكاو اللي كيكون محمر ومهرمش. ممكن تزينوها بالكوك، جوز الهند، ممكن باللوز، ممكن باي حاجه بغيتوها نتوما. التزيين دائما كيبقى اختياري. غادي نكمل التزيين ديال الحريشه ديالي ونتلاقاو من بعد باش تشوفوا الشكل ديالها الاخير كيفاش كتجي. وكيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل الاخير ديال الحرشه اللي حضرت معكم اليوم، اللي بالجزر وبدون فر، يعني في المقلاة فقط. كيف ما كتشوفوا معايا في الصوره فكتجي محمره من الجوانب ومن جميع الجهات بحال مطيبينها في الفران، ولكن هي راه مطيبينها غير فوق البوطه. كتجي رطبه رطبه بزاف، كتجي خفيفه وهشيشه وكتذوب في الفم. والمذاق ديالها ما نعاودش لكم، جات لذيذه لذيذه بزاف. اكيد اكيد الا جربتوها غادي تنال الاعجاب ديالكم وغادي تولي معتمده عندكم في الدار. حاجه اللي هي سهله وبسيطه ومكوناتها جد بسيطه واقتصاديه، وطريقتها ايضا ما كاين ما اسهل منها. نحضروا هكا الفطور كتوجد دغيا، ما كتاخذش منا اكثر من 30 دقيقه. في التوجد ديالها كتكون واجده وبدون فور، يعني ما غنحتاجو لا الفران لا والو. كتجي لذيذه لذيذه بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا داك الجزر كيعطيه واحد اللويه اللي كيجي غزال غزال بزاف، كتجينا هكا محمره وزوينه. والمذاق ديالها ما نعاودش لكم، جات لذيذه لذيذه بزاف. كنصحكم انكم تجربوها، حيت الا جربتوها غادي تنال الاعجاب ديالكم، حيت حاجه اللي هي بسيطه وسهله ولكن في المذاق ديالها اكثر من رائعه. كما كتشوفوا معايا راه كتجي، يعني كتجي خفيفه خفيفه بزاف، وحتى في الماكله ديالها يعني ما كتقلش، ما كتجيناش ثقيله. ممكن تاكلوا حتى جوج قطع يكونوا كبار ما كتحسوش بها نهائيا. كتجي اكثر من رائعه. وهكا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو ديال اليوم. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسوش توصلوا لاكبر عدد من لايك، تبارطاجيو مع العائله والصحاب باش تكون الفائده. وإلا كنتو كتزوروا قناتي لاول مره وعجبكم المحتوى اللي كنشارك معكم، ما تنساوش تضغطوا على زر ابوني او سبسكرايب اللي تحت من الفيديو، وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد من عندي. فما بقى لي الا نقول لكم مع السلامه، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء في وصفه قادمه.